الصديق العزيز شيف شاهين المحترم، مساء الخير عليك وعلى كل متابعينك وكل من يشوفنا ويسمعنا. رمضان كريم على كل الأحبة في كل مكان. أنا أحب حقيقة خبز العروق في رمضان، ولكن مثل ما تعرف المقيمين بأوروبا وبالمهجر بصورة عامة ما عندنا هذه التنور مال الحديد أو حتى مال الطين، أو مو متوفر عند الكل. فشلون نقدر نسوي خبز العروق بالفرن مثلا، أو بالإمكانيات اللي ممكن تتوفر عند أي واحد في أي مكان بالعالم؟ أنا أحبها طبعا، الخبز العروق اللي تراديشنال مثل ما ناكلها يم أهاليتنا، فأتمنى أن تكون بنفس الطعم وبنفس المقادير، وأنتظر شرحك لهذه الأكلة. شكرا عزيزي، مع تحيات مأمون الطح. يموت الدلال أستاذ مأمون، أسوي لك خبز عروق ينكتب بيه بيت غزل. كاسة كبيرة راح نخلي بيها كمية زينة طحين. هسه راح نجيب البهارات مالتنا. هنا أنا عندي هذا شنو؟ لا هذا غلط، خلينا نبدله. خاشوقة مال شاي كمون، خاشوقة مال شاي كركم، وخاشوقة مال شاي كزبرة مطحونة. نحط فوقها طنة ملح ورشة زينة فلفل أسود. هسه راح نحط لها خاشوقة مال شاي همينة خميرة. نخلط المكونات الجافة مالتنا كلش زين. هسه راح نجيب لنا بصلاية، راح نقصها من الأطراف ونقصها بالنص ونثرمها كلش ناعم بهاي الطريقة. راح نشيل البصل مالتنا ونخليه فوق الطحين. هنا أنا عندي باقة معدنوس، راح أزمها بيدي كلش زين وأبقى أثرم بيها إلى أن أسويها كلش ناعمة، وراح نشيلها نخليه فوق الطحين والبصل. نخلط المكونات مالتنا كلش زين حتى تتوزع تماما. هسه راح نضيف عليها مي دافي وبالتدريج نبقى نخلط بيها. ملاحظة لازم العجينة مالتنا تكون شوية قوية، لأن بعدين راح نضيف اللحم برطوبة عالية تصير عندنا العجينة لينة. هسه راح نشيلها ونخليها على الميز ونبقى نعجن بيها كلش زين إلى أن تنعجن عندنا ويصير عندنا عجينة مطاطية ما تلزق بيدنا ولا بالميز. هسه راح نشيلها ونخليها بكاسة. ملاحظة اكو ناس يخلون اللحم بهالمرحلة هاي وبعدين يخمروها، لا عيني لا تضيفوه، لأن أثناء التخمير يرادنا مكان دافي، فبالتالي اللحم راح يفسد عندنا. راح نشيلها ونخمرها تقريبا نص ساعة. هسه راح نسوي تنظيفات مال العيد على السريع. هسه راح نجيب السبونسر مال هاي الحلقة واللي هو شاي التفاحة. وأزيدك من الشعر بيت: اشرب شاي التفاحة وعيش حياتك براحة. أستاذ مأمون شلوني بالشعر؟ يمكن أبطل أحسن لي. المهم نرجع لموضوعنا. عندهم شاي بالهيل، شاي أسود، وعندهم همين الشاي المعطر اللي أنا أحبه. ناخذ الشاي المعطر نخليه بالقوري. هسه راح نضيف فوقه المي الحار ده يغلي. ما شاء الله باع اللون. هسه راح نخليه يتهدر تقريبا 5 دقائق. هنا عندنا كم قطعة عالية، هاي راح نثرمها بالسكينة قطع ناعمة ايش قد ما نقدر. العجينة مالتنا ما شاء الله بعد ما تخمرت صارت تخبل. راح نضيف فوقها كمية اللية مالتنا ونخليها منها فوقها كمية اللحم. هسه راح نخلي فوقها ربع طن ملح فوق اللحم. هسه بيدنا راح نعجنها كلش زين الى ان يمزج عندنا اللحم واللية ويا العجين ويصير عندنا قطعة واحدة. خلي شوية طحين على الميز، ننزل العجينة مالتنا ونعطيها عجنة زينة. هسه راح نسويها اسطوانة. نجيب لنا صينية نخلي عليها رشة زينة طحين، نلزم العجينة مالتنا ونقرصها ونشكلها على شكل طوبة. نكور العجينة مالتنا كل زين ونشيلها نخليها بالصينية. هسه ناخذ لنا عجينة واحدة ونفتحها بيدنا. راح تكون كلش سهلة بالفتح، بس نحاول نسويها شوية خفيفة حتى اللحم مالتنا يستوي أثناء الطبخ، ونشيلها نخليها على قماشة نظيفة. وأكيد راح نستمر ونسوي كل هذه الكمية. استاذ مأمون هسه راح اشوفك طريقة تغنيك عن التنور. كلش طريقة سهلة. طاوة حديد ثقيل الاسفل مالتها نخليها على النار ونخليها تحمى كلش زين كلش. ناخذ العجينة مالتنا ونشيلها نخليها على الطاوة. اول ما نخليها حتى لا تنفش راح نجيب شوكة ونثقبها كلش زين. اذا الطاوة مالتك كانت حارة راح تقدر تشيلها وتقلبها بكل سهولة، وراح تنطيك هذا الوجه اللي من جوا اللي عبالك ملزوق على الطين. وراح نستمر ونجيب عجينة ثانية ونلزقها همينة على الطاوة. وراح نشوي كل خبزاية دقيقتين على كل جهة، مجموع 4 دقائق. وراح نشيلهم ونخليهم بمكان بحيث يبقون عندنا حارين. خبز عروق مالتنا صار جاهز، واكيد لازم وياه شاي حتى يطلع عندنا فد شي توب. خلوني بس اشوفكم اياه من جوا ايش قد هش، والفقاعات اللي بيه ما شاء الله فد شي توب. شكرا للمتابعة وفي امان الله.